أنا نفضل ديما إنه الناس هذوما نسموهم مناضلين مش ضحايا، لأنه الضحية ديما تحسه مغلوب على أمره. يعني الضحية هو يقع تعذيبه ويقع الانتهاك عليه بدون ردة فعل. يعني أنا وقت اللي ناضل ضد فرض رأيي فأنا مانيش ضحية. البوليس كان يراقبني ويلتحق بي في مواقع العمل اللي نلجأ لها، ويؤمر صاحب العمل باش يطردني. يعني حتى بعد الثورة يعني ما كانتش سهلة أني نلتحق بقطاع التعليم الثانوي ونمارس مهنتي كأستاذ تعليم ثانوي. اضطريت باش نقوم بإضراب جوع من أجل حقي وحق رفاقي وزملائي اللي عندهم نفس الوضعية اللي كيفي، باش نجموا نتحصلوا على شغل معناها في ظل الوقت هذاك. علقت الإضراب بعد 15 يوم وبقيت معناها نتردد على وزارة حقوق الإنسان والعدالة الانتقالية من أجل حل هذا الملف نهائيا. وبالفعل وقع حل الملف هذا بقانون الانتداب لكل المساجين اللي ما تمكنوش من العمل في وقت بن علي. ما كانتش معناها هدية كما نقولوا من السماء، لكن كانت بفعل نضال. يعني احنا افتكينا هل الحق هدايا ولا استرجعنا الحق هدايا بعد جملة من النضالات والاعتصامات ومعناها إضرابات الجوع. من أهم يمكن المحطات في مسار العدالة الانتقالية هي ما قامت به هيئة الحقيقة والكرامة بإعداد جلسات علنية. الجلسات العلنية هذه كشفت للمواطن التونسي، كشفت له عذابات الناس، نضالات الناس، كشفت له كذلك معناها إلى أي درجة كان نظام بن علي كان نظام مستبد، مش نظام بن علي برك، حتى نظام بورقيبة. عالسلامة الناس كل، شكرا على هذه اللحظة التاريخية. عذاباتنا احنا في وقت بن علي، انا عذاباتي في وقت بن علي كنت نكتمها بيني وبين روحي، ما كنتش نحكي عليها، معناها فقط هم الأقربون اللي يعرفوا عليها، الرفاق، العائلة، الأصدقاء الأحرار في البلاد اللي كانوا معناها مرافقيننا في المسيرة هذه كانوا يعرفوا، لكن عموم الشعب ما كانش يعرف إنه بن علي قام بالفظاعات هذيك من قتل وتعذيب وتنكيل واغتصاب إلى آخره. من بعد جاء واحد عنده متراك، بوليس عنده متراك، هزها معناها فما كم كبير متاع غل، قال لي هدية وبكلام خايب، دونك معناها باش يحاول يغتصبني بها. أنا ما كانتش عندي حتى رغبة في الانتقام من الجلادين، بالعكس أنا كنت نخمم إنهم عندهم أولادهم، الجلادين هذوما عندهم أولادهم، لأني يلزمني نكون معناها حريصة في الوقت هذاك إني ما نذكرش أسمائهم. في الجلسة العلنية لم أذكر أي اسم من أسماء الجلادين متاعي، لأني نفكر بالفعل في أبنائهم. أنا مثلا بعض الجرائم، أنا نعطيك الجرائم اللي وقعت في حق مناضلين، مثلا ما وقع لنبيل البركاتي مثلا، أو ما وقع لكمال المطماطي، معناها هذوما زوز ناس وقع اغتيالهم في وقت بن علي تحت التعذيب. يعني أنا لا أتصور أني النادي، أنا شخصيا النادي أنه يقع إعدام الناس اللي عذبت. من أهداف المؤسسة هذه أنه أولا أنه المناضلين والشهداء ما يدخلوش في طي النسيان. أولا احنا كمواطنين وكمتسيسين وكحقوقيين ما ننساو الشهداء، باش الجيل القادم ياخذ العبرة، معناها ياخذ العبرة من هاوش يصير وقت اللي نمارسوا التعذيب، هاوش يصير وقت اللي نقعوا تحت الانتهاكات. يعني احنا نبنيو في مجتمع
خالي من التعذيب، خالي من الانتهاكات للأجيال اللي جاي. خاطر راهي احنا هي عدالة انتقالية نحبوها، مش عدالة انتقامية. احنا الغاية متاعنا مش نحبوا ننتقموا من الجلات، لكن نحبوهم يعتذروا للضحايا، ونحبوهم يكفوا هما وللي جاي بعدهم، معناها يكفوا على الأساليب هذه، ونرسيوا معناها دولة القانون والمؤسسات. أنا ديما من أكثر المشاهد اللي تؤلمني هي إني نشوف حد يعذبوا فيه. أنا تو مثلا نبدأ نمشي في الشارع نشوف بوليس مثلا يعتدي على مواطن، نتدخل مباشرة، ما نخافش نمشي البوليس نقوله ما تضربوش طول، معناها ما نترددش لحظة. أي معاملة سيئة من قبل البوليس لأي مواطن في الشارع نتصدى لها، يعني ما نسمحش بالكل. وكذلك الغاية اللي هي أسمى وأهم بالنسبة لي أنا هي إنه هالعذابات هذه ما تتكررش، إنه يقع الكف نهائياً على الممارسات هذه، ونرسيو علاقات جديدة معناها سواء مع البوليس ولا مع غير البوليس ولا مع القضاء وإلا إلى آخره. يعني إنه في وقت لاحق ما نشوفوش تعذيب، ما نشوفوش تنكيل، ما نشوفوش معناها العذابات اللي شفناها في وقت بورقيبة وفي وقت بن علي.